صحابك خرجوا عليك؟ خرجوا عليا في واحد الناحيه. كنت انا في الغربه، ما كنتش كنقصد هنايا، كنت في الديار الاسبانيه. مشيت تما وكانت حياتي غادية زوينة وخدمت تما مع واحد الخيفي في traiteur مول الحفلات. تعرفت على واحد الدريه تما اجنبيه، صيفط لي الوريقات والمسائل وتزوجت بها، درت معها ال mariage. واحد الصديق ديالي واش كنتظر منه يخرج منه هاد العيب كامل ومشى عمرها لو ترى فلان، بقى بيناتنا سوء تفاهم، سوء تفاهم بسيط، وعمرها قال له ودي داك فلان راه ما يخدمش ليك، وراه كان كيقول لي وكيقول لي. صافي جات عندي. رجع بينا شوية القبل في علاقتك مع هذا السيد. علاقتي مع هذا السيد مشيت انا وياه من هنايا. كنتوا صحاب؟ كنا صحاب، كنا كنقضنا في pueblo واحد في بني خان، كنا مريحين تما وخدامين، خاصنا تخيل، وكنحكي لي الاسرار ديالي كيحكي لي الاسرار بحال خويا. صاحبك منه خوك منه كلشي، منه كلشي. كيف جا لي الهم وكيف جا لي الهم ديال الغربة. شحال دوزتوا من عام هنا في المغرب قبل ما ترافقوا في الطريق وفي الغربة؟ شحال من عام ديال الصحبة؟ تقريبا شي 4 سنين. 4 سنين. عمرك ما شتي فيه شي حاجة؟ شي حاجة تاع العيب. وفاش مشينا للغربه وقع بيناتنا سوء تفاهم بسيط. صدق هو ساكن في pueblo اخر وانا تحولت ل pueblo اخر. وعلاش؟ سوء تفاهم بسيطة ديال الكرا. صافي هو عمر هذيك السيدة وقال له ودي راه فلان راه كيتفلى عليك وهادي وراه ما يصلحش ليك وراه كان كيكذب عليك بغى ينصب عليك وهادي. وانت ديك الساعة مجوج بالسيده؟ مجوج بها وداير انا وريقات، وكان كيستغل هو الفرصة، فهمتيني؟ الفرصة ديالاش؟ الفرصة كنخرج انايا كيبقى هو يعمر لها في راسها. السيدة ولات كتشوف فيها واحد النظرة شوية، فهمتي؟ نقصات منك. فاش جيت بحثت انا وتاكدت هذه عاودت لي كلشي. اش عاودت لك؟ عاودت لي قالت لي انت ما مزيانش هذه، انا درت معاك le geste وهذه وصيفط لك وريقاتك وهذه، وصاحبك كان كيقول وكان كيقول، وانا كنت كنتهضر من صاحبي يقول. شنو كان تيقول عليك صاحبك؟ كيقول لها راه خايب. يعني شنو الحوايج اللي تكون بدلات مراتك من جهتك؟ تبدلات بزاف تاع المسائل، بقات هذيك l'ambiance اللي كنخلق انا وياها ما بقاتش، ولات كتشوف فيها شي نظره شوية ناقصه. شنو هما الحوايج اللي كنتي انت حريص انهم مراتك ما خصهاش تعرفهم وانت شاركتيهم مع صاحبك وعاودتي لي اسرارك وعاودتي لي بزاف ديال الحوايج وما كنتيش باغي مراتك تعرفهم؟ وانا ما عاودت لي الاسرار ديالو ولا هادشي اللي قال لها منه كامل اكذوب. كنعاود الاسرار ما بيناتنا حنايا، الضحك ونضحكوا ونعاود الاسرار ديالنا، وداك الشيء اللي زادوا من عنده هو. بغى يخسر لك بلاصتك معاها وسمعتك. وقع بيناتنا سوء تفاهم بسيط. وشحال انت كنتي زعما تالي كنتي كتثق في هذا صاحبك هذا؟ وبزاف حتى الاخوة كاع. خوك؟ ما كنتيش كتظن انه يخرج منه؟ ما كنتش كنظن يخرج منه هذا عيب كامل. ويا هذيك عاود سينات ليا وطلقاتني. طلقاتك؟ طلقاتني. بسبب صاحبك؟ بسبب صاحبي. وبسبب التعمار اللي عمرها صاحبك؟ بسبب صاحبي وبسبب التعمار اللي عمرها. حسد ولا حقد ولا حسيفه ولا شنو؟ وراه كاملين تجمعوا في خطره واحدة بحال هذا الشكل. علاش؟ اذا هدم لي حياتي، انا حياتي كانت غادية زوينة تمايا، حتى كتيسر لي الحياة عندي وخدام الحمد لله بخير وعلى خير. شوية هبطوني المغرب حتى شي حاجة ما كانتش. ولكن ما عمرك ما جلستي يا احمد مع راساتك وقلتي يمكن هذاك صاحبي واحد النهار صرت فيه شي عيب، داك شي نهار اديته بشي حاجة ويمكن هذه الوجيبة فين نرد لك الصرف؟ لا، العيب اللي تصرفنا من بيناتنا على فلوس الكرا. على فلوس الكرا ممكن الانسان يدمر صاحبه. وانت ما حاولتيش تجي عند مراتك وتقول لها ها المشكل اللي بيني وبين صاحبي؟ حاولت، راه شحال من مرة حاولت، العديد من المرات. هذاك الشيء اللي فراسها دخلته هي فراسها، داك الشيء اللي قال هذاك السيد. ولكن هاد المراة يعني بهاد النية كلها وبهاد السذاجة كلها باش يجي اي واحد يقول لها مثلا راجلك فاعل تارك داير وتثق فيه. تيقات، وحيت كنت كتشوفنا التصرفات من بيناتنا بحال الخوت، اكثر من الخوت. واش كاينه شي حاجة اللي امنتيه عليها وقالها لها؟ لا، ما عاودش داير هذاك الشيء كامل اللي قالو هو غير كذوب. غير كذوب. غير كذوب. قال لها راه بغى ينصب عليك وهادي وراه كيشرب وبزاف تاع المسائل قال لها. وانت من بعد ما حاولتيش تواجه انت وصاحبك اللي دوزتوا 4 سنين في المغرب وشديتوا الطريق بجوج وتغربتوا بجوج، ما حاولتيش ترجع عند صاحبك وتشوف علاش هادشي كله؟ لا صافي، ما حاولتش نرجع عنده كاع. شي رجعت عنده نخلق انا وياه شي مشكل. ما نمسالكش الاعصاب ديالي، نصدق خالق انا وياه شي مشكل اخي. ومن بعد رجعتي في حالاتك ولا كيفاش؟ من بعد رجعوني refoulé. refoulé للمغرب. شدوني guardia civil بوليسيه، سيناو ليا بصموا ليا وهبطوني. بمعنى خرج عليك. خرج عليا. كانت حياتي غادي ميسرة. بديت كنبدل في حياتي وبزاف تاع المسائل تبدلوا ودمر داكشي كامل اللي كنت كنبني فيه انايا، دمرو هو هدمو في خطره واحدة. على فلوس الكرا احمد؟ على فلوس الكرا. متاكد على فلوس الكرا؟ على فلوس الكرا. يعني الدمار الشامل دار لك الدمار الشامل. وبنادم اختي نهاد كيمشي للغربه كيتبدل، كيولي واحد اخر عاوتاني. شكون اللي تبدل، هو ولا انت؟ هو كيولي يضرب على راسو. فهمتيني، كيولي يضرب على راسو. بمعنى الصحبة حدا المغرب. حدا المغرب الصحبة. الا قطعت البحر ما كتبقاش. ما كتبقى لا صحبه لا والو. هادشي اللي خرجتي به. وهنايا في المغرب عاودتي تصاحبتي مع ناس اخرين، ترافقتي مع وحدين اخرين؟ ومن هذيك ما بقيت صاحبت مع حتى واحد تقريبا. من هذيك وليت الدار صحابي هما والديا. صحابك هما والديا. والاصدقاء. كما قال لك واحد المثال القديم، قال لك صاحبك حدي معاه 1000 مرة وعدوك حدي معاه مرة. صاحبك 1000 مرة. واستفدت بزاف تاع المسائل من الغربة، بزاف تاع الحوايج. تما عرفتي باللي ما كاين صحبه، ما كاين والو. نعم، شكرا لك.